انا استغرب تماما لماذا يعني لماذا دائما يشنعون على الاشاعره الذين يقولون ان القران حادث وهم اولى الناس ان يقولوا ان القران حادث لاحظ كيف المساله هم اولى الناس بان يقولوا ان القران حادث لانه ليس هناك ايه من ايات القران الكريم الا عبر عنها بحرف وصوت ولا يوجد هناك حرف وصوت قديم عند ابن تيميه بل هناك افراد كلها حادثة والنوع هذا قديم إذا القرآن عند ابن تيمية حادث طب لماذا دائما تشنعون وتشاغبون على أهل السنة عندما يقولون إن القرآن حادث فقط الفارق أن الأشاعر قالوا هذا القرآن الذي أنزله الله سبحانه وتعالى على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم المبدوء بسورة الفاتحة المختوم بسورة الناس هذا أحدثه الله في اللوح المحفوظ أحدثه الله بقدرته ونظمه في اللوح المحفوظ. لكن هم يقولون بل احدثه ونظمه في ذاته. هذا هو محل الخلاف، محل الفرق فقط بين الاشاعره وبين ابن تيميه. ومع ذلك ما زلنا نسمعهم يشنعون على الاشاعره بانه يقولون بان القران حادث. طب ما هو انتم اللي بتقولوا القران حادث ايضا. لكن هذه هذه العاده القبيحه التي اعتادوها وهم وهي انهم لا يشيرون ابدا الى محل النزاع.